عسلامة، جيتكم اليوم بال recette متاع محبوب الجماهير، بال recette متاع الشاباتي التونسي. الساندويتش هذايا السر متاعو في البساطة متاعو. تبعوني باش نوريكم كيفاش نعملوه de A jusqu'à Z في الدار. أول حاجة للخبز باش نستحقوا زوز صحافي فرينة، صحفة سميد رطب، 4 مغارف كبار متاع زيت، خميرة خبز sachet معاها مغرفة صغيرة سكر، ربع كاس حليب، والحليب تنجموا ما تحطوش، تنجموا تخلطوا كلشي بالماء. لهنا باش نزيد الملح، juste حبيت نبعدو على الخميره، ونكمل نخلط بالماء حتى كشي نتحصل على عجينه ما تلصقش mais طرية بالقدا. نحطها تخمر ساعه. لهنا خمرت لي، باش نقسمها. ال pâte هذايا والمكونات هذايا عملوا لي 8 كعبات شاباتي، donc نتوما عينكم ميزانكم، كان تحبوا تعملوا اقل ولا اكثر. به، لهنا حليتهم في الدورة هذيك، juste خاطر الدورة هذيك باش نعمل فيها ال omelette، donc حبيت تجيني قد الخبزة قد ال omelette، sinon تعملوه في مقلة كيما تحبوا. به، شفتوها ال pâte كي نحلها ماهيش خشينه ياسر، جويده، خاطر بعديك باش تزيد تخمر لي. لهنا حبيت نحل لكم كعبه وهي سخونة باش تشوفوها كيفاش. هذوما كعباتي مزيانين حضروا. تو باش نعمل l'omelette. L'omelette نتاع الشاباتي السر نتاعها اللي هي في وسطها فيها بصل ومعدنوس، donc juste عظمه، بصل ومعدنوس وشوية ملح وشوية فلفل اكحل. نحطوها تطيب. لهنا كيما قلت لكم عملتها في الدورة نتاع الشاباتي، وكي تبدا تطيب لنا نحطوا عليها fromage. ال fromage تحطوا النوع اللي تحبوا عليه، انا على كل لون يا كريمه، حطيت مازدام، حطيت slice، فما واحدة حطيت فيها ايمونتال، كل واحد وال goût اللي يحب عليه. نحضروا l'omelette نتاعنا ومن بعديك نبداو نعديو الساندويتش. لهنا فروماج، ولا تنجموا فما شكون يحطوا مايونيز، تنجموا تزيدوا زيادة سلطة مشويه، انا لهنا ما عنديش، هريسه، l'omelette نتاعنا bien sûr. انا حطيت charcuterie، تنجموا تحطوا jambon، salami، اللي تحبوا الكل، thon. ولهنا يا جماعة اجريوا لي، تفكرت لي انا نسيت الفريت، مشيت نجري قصيت وقليت كعبه فريت وكملت عديت الباقي. جربوه، والله ياسر بنين بالحق وياسر يشهي، وصحة وبالشفاء.